في كتير من رفقاتي وقفوا مدرسة حمسوني على هذا الشيء. وصلت لمحل كنت وقفت يعني، التقيت بمسيو تانيوس وقال لي انه فوت بمينتنانس، فوت مهني وهيك، وساعتها فتت وبلشت شوي شوي، صرت كتير شاطر وصار متوفر لي كذا فرصة عمل. بلشت بالأول وقت انتزعت البوبيه تبعي، هي كانت ستيل شوي براغي وقصص، فكيتها كلها، قعدتلي شي جمعة ونص تقريبا بس عم زبط فيها، رجعت لطاولة، رجعت لخزانة، ومدت معي على المينتنانس فرد مرة. الميكانيك اندستريال نحن كنا عم نخرج تلاميذنا لنا تقريبا شيء، انا شخصيا لي شي 16 17 سنه. كل تلاميذنا بيتوجهوا على سوق العمل بيشتغلوا مبدئيا صيانه حسب طلب الشركات. كان الطلب انه عملوا لنا او خرجوا لنا تلاميذ عمله مينتنانس صيانه. المبادره بلشت من الاي او سي دي يلي اجوا اقترحوا هذا الشيء، واكيد كان في عطش وحاجه من القطاع الصناعي اللبناني. كنا مجموعة صناعيين من لبنان من كافة الاختصاصات، واشتغلنا عليه من البداية لحتى نخلي هالاختصاص يكون في مواد يلي هي مطلوبة اليوم بالصناعة اللبنانية وبالصناعة العالمية. وقدرنا بالتعاون مع الدولة اللبنانية يلي أقرت هالتعديلات على هذا المنهج إنه يتضمن كل المواد يلي منشوفها ضرورية. نقت اختصاص صيانة كونه جامع لكذا اختصاص، مجال واسع يعني. لا أنا لولا ما يكون في له كثير آفاق وكثير شغل ما كنت فت فيه الاختصاص. والشركات هي عادة تطلب هيك ناس لأنه ما بدها تروح تجيب واحد بيختص بالكهرباء أو واحد بيختص بالميكانيك، فخلص شخص واحد بيغطي عليهم كلهم هالشغلات. من 3 سنين كان في عنا نقلة نوعية بطريقة التعليم، اللي صار عنا تلميذ ما بقى يزهق أبداً. بصراحة أول ما بلشنا كانت صعبة، يعني كانت صعبة علينا مش على التلاميذ. الميثود تغيرت، فتنا بشي ابروش بار كومبيتونس. اشتغلنا بالعكس، بلشنا بالمصنع رحنا على الصف وحسينا إنه التلميذ عم بيكون عم يستفيد أكثر، عم يعطي أكثر وما عم يزهق بالصف. طريقة المعهد غير المدرسة، هيدا الشيء الحلو، بتاخدي مور شيء تكنيك غير إنه تكتبي وضلك تقري هيك. عملنا كذا فورماسيون كأساتذة مع الاي او سي دي. كثير كان منيح انه هيدي المرافقه لنا، خاصه انه نحن عملنا فيزيت للمصانع بفرنسا، واكتشفنا هناك انه قديش مهم انه يكون في حدا على طول حدك، قد يكون في تنسيق بين الاساتذه تبع الاختصاص بكل لبنان. كانت معامله الاساتذه دور كثير مهم لحتى نحن نتشجع على هذا الاختصاص ونفوت فيه بكثير حماس وقوه. يعني نحن كل سنه بناخذ استاجيريه وبيتدربوا بالشركه من كافه الاختصاصات، ولكن بقدر اقول انه من بعد ما عشنا وشفنا وقارنا بين الكومبتنسيز اللي بيعرفوها صاروا تلاميذ المينتنانس حسب منهاج جديد والتكنيسيين اللي كانوا يجوا يعملوا قبل، لاحظنا انه في انتجريشن اسرع بالسيستم. رحت على التريننج كنت دغري قلعت فيهم، ثاني نهار ثالث نهار صرت بعرف كل شيء بالمصنع. في طلاق كامل، ما في لينك بين الأكاديميا، بين التعليم المهني والتقني وبين السوق المحلي. من هون أنا بلاقي في ضرورة وبدأ حدا كاتاليزور مثل ما عمل اي يو سي دي يجي يقول أنا بدي أخلق هيدا الرابط، هيدا الجسر، هاللينك بين القطاع الخاص وحاجة القطاع الخاص والتعليم المهني والتقني لحتى نعمل ماتشنج يعني لحاجة القطاع الخاص ولا الكومبتنسيز اللي موجودة عند التلاميذ اللي بتتخرج بهالتعليم المهني والتقني. اللي رح اعمله بشغلي رح يكون شيء مفيد للمجتمع، ومهنة الصيانة مطلوب كثير بالسوق بلبنان. مش ضروري تكوني رجولية، فيك تكوني بنت وعم تتعلم الاختصاص. It's your passion، يعني إذا ما عملت اللي بتحبيه سو ما رح تنجح.